صحيتو العسكر مشطوب محمد علام من تونس دايما. ان شاء الله تكونوا بخير خاوتي. وفي ليلة القدر هذه يا خويا نتمناو لكم غير الخير، نتمناو كل واحد يدي حقه ان شاء الله ويحبس الباطل هذا علينا، خاصة احنا المشطوبين. ولهذا اليوم بعد مشاورات مع مشطوبين اللي سقسيو بزاف اين حقي، لازم تعرف الساعة حقك ومن بعد تروح تجيبه. لان حتى اليوم، حتى ولو كان النضال هذا من كان نحسبوه من 2016 ولا 2017، حتى واحد في المشطوبين اللي يديروا اللايفات واللي يحلوا فامهم واللي يقولوا هاي التسوية، واحد ما عطاكم التسوية الحقيقية تاع المشطوبين. أول حاجة، المشطوب والمتقاعد في حي من ناحية التسوية ما همش كيف كيف. المتقاعد خدم، دار retraite، خرج كي دار retraite هبط من الجبل ولا خرج من الكازارنا وروح لدارو، يلقى جيرانو بانيين، جيرانو ساكنين، جيرانو مدارين حوانت، يعني عايشين في كرامة. جاي يشوف ليه يستنى فيه في 2,700,000. من تم بدات ملحمة المتقاعدين اللي هي العيش بكرامة. يعني واش عطيتني قليل اخويا، اعطيني باش نعيش بكرامة، اعطيني باش نكسب داري، خاطر انا كنت في الجبل ما كنتش ندير في les affaires، وانت عطيتني 2,700,000 بعد 15 سنة خدمة فعليه، قليل ما تلحقش. هذه هي تسويه المتقاعد، يعني العيش الكريمة. اما المشطوب ça fait deux يا جماعة ما عندها حتى علاقة بالمتقاعدين. اليوم نسي نفهمكم وين راحت حقوقنا وكيفاه نتسواو normalement. يعني كان جينا في دولة القانون كيفاه المشطوب يتسوى. اولا المشطوبين كاين زوج، كاين صف الضابط من ال HDT حتى l'adjudant-chef، وكاين ضباط من sous-lieutenant وروح حتى الرائد. كاين حتى des généraux، سي محمد الجنرال اللي كان حاكم عين النعجه شطبوه على جال بالخير، كيف يقتلوه داروا له بيكوره، كيف يقتلوه تحاسبوا شكون؟ حاسبوا بالجنرال اللي كان حاكم سبيطار عين النعجه. donc كاين زوج مشطوبين، ما بين المشطوبين هذيك كاين امانه. الامانة الاولى هي المنتحرين، الامانة الثانية هي ارامل المشطوبين. ارامل مشطوبين رجالهم ما عندهمش الحق يخدموا، ما عندهم حتى source، ماتوا الله يرحمهم، بقات المراة بالولاد، هاي من نسابها، هاي من عجوزتها، هاي من الجيران، وراهي مسكينه ربي يعينها. انا كي نتفكر ارامل المشطوبين والله نتفكر عشية الاستقلال الجزائري. عم بالكم في الاستقلال يا جماعة ارامل الشهداء يخدموا فيهم femmes de ménage في البيروات تاع ال FLN وتاع العسكر، بشحال؟ 1000 فرنك النهار. ووقعت فيها الروبلات تاع ال FLN والعسكر ونساوين هذاك، ولا تتماكي ولا تدير، ما بقاتش. راهي كانت جمعية، دارت واحد المرة جمعية بانت في 88 ودفنوها وهي حيه. ما عادش تجبدي هاد الحاجة، لان الاستقلال ما ديناش، دينا واحد الاستقلال مزيف كما يقول، خاطر شعبنا هذاك الوقت لا غالب ما عندناش حتى معلمين، ما عندناش اطارات، عندنا غير الكلاب تاع وجده، وعندنا تاع جامع الزيتونه، وعندنا تاع خالتي فرنسا. هذه كي نتفكر يعني ارامل المشطوبين والله نتفكر ارامل الشهداء واش داروا، وكانه التاريخ قاعد يعاود في روحه. هيا ما عليناش يا جماعة، نرجعوا لل sujet تاعنا تاع التسوية المشطوب. قلنا المشطوب كاين زوج، كاين صف ضابط من caporal من l'HDT وروح حتى l'adjudant-chef، ومن sous-lieutenant حتى ال commandant. حنا نحبسوها في grade commandant pour le moment، على خاطر فوق commandant وقاري وحاله هذاك وحاجه واحدة اخرى. سي محمد هذاك c'est plus que politique que جات في حاجة تاع قانون ولا حاجة. هيا ما عليناش، نبداو بصف الضابط. الصف الضابط فيه ال premier، يعني الرتبة الاخيرة هي l'HDT. اخويا l'HDT هذا نقولوا جا من قالمه، من سوق هراس، من تراب الجزائري، عنده عائله. الله غالب، الدولة من الاستقلال ما خدمتش المصانع، غير تكذب. ما عندوش واش يوكل خاوته والخدمة ما كانش، حتى ولو كان يلقى خدمة في ال civil بعيدة عليه. على خاطر انا رحت مسيله، انا حوست في الجزائر وشفتها، مسيله، الجلفه، وحال والو يا جماعه، aucun avenir، aucun avenir، لا مصانع لا خدمة لا والو، غير ال trafic، la pièce détachée، الزطله، الشراب والروبلات بالنساء. هذا واش كاين. نقولوا هذاك ال jeune اللي جاي كاجي، لا غالب ماهوش قاري، قراش. déjà كي نقول لك ما قراش، ça veut dire وين يسكن ما كانش حتى primaire، وال primaire بعيد عليه، وبابا ماهوش قادر. لا غالب، قليل في قليل اللي منعت قرات وخرجت. إيه، تفوت الطيارة هذه. ان شاء الله فيها الخير اخويا، تدينا la Suisse. ها بوزيو plainte بلي généraux او لا غير poser plainte وربي كبيرهم. شوفوا، واحدة من الزوج، يا الصندوق يا tribunal pénal international، parce que انا في رمضان هذا راهو راكو شفتو، الله غالب ما رمضان على يمات les généraux. هذا الجندي هذاك مسكين راح الكازرنا، يا جماعة حبيت نقاجي، هذيك هي، لا خدمة لا والو، استروني استروا عائلتي. هذه هي حقيقة الناس اللي قاجات، يعيطوا لهم باتنا، تبسة، سوق اهراس، BTS. دخل l'HDT هذاك قاجا على واش يسني؟ ما عندوش حق يسني على 8 سنين، ما عندوش niveau terminale، ما عندوش الحق يسني على 25 سنه، ما عندوش ال bac. donc قالوا له سني على 4 سنين. سنية مسكينة على 4 سنين. ها خدام ضرب عام ولا عام ونص ولا عامين، hop شطبوه. حقرة، نقولها directement حقرة. علاه؟ على خاطر ما عندهمش الحق يشطبوا، ما عندوش الحق يشطبك. اولا هو تاني مسني contrat، soit شنقريحة، قايد صالح، الجماعة الكل. وش هو هاكو عن بالكم دركا يتشكروا عافسين على القانون الكل. قانون تقاعد في العسكر 64 سنه، السيد 95 سنه، طلع بالهليكوبتر، طلع لبوتفليقه، كيف تخرجني retraite؟ افهم يا الفاهم. alors هذاك مسكين هذاك l'HDT دخل، هيا حقروه بعد عام، عام ونص. هو القانون العسكري اول حاجة يا جماعه، 3 شهور ونهار راهو يطبق عليك القانون كامل العسكري، يعني تولي بحقوقك كامله. 3 شهور وهبط، يقدر يشطبك، يقدر يحبسك ويخرج على جال l'enquête، على جال la discipline تاعك ولا اي حاجه. هذاك ما عنده حتى حق. 3 شهور وطلع، راهو من حقك. هذا الجندي هذا كان ما شطبتوهش وما حقرتوهش، كان بعد عامين par exemple على باليش يخطب جارته بنت عمه، وهو يوجد العرس. باش يوجد العرس ال contrat راح يخلص. ما تنساوش عنده الحق باش يعاود contrat واحد اخر تاع 4 سنين، نعم، باش يدير العرس، باش يكون روحه و même temps يعاون في عائلته. يا اخي انتوما شطبتوه في عام ولا عام ونص، هذا واش معناتها؟ دمرتوا له المستقبل نتاعو وزدتو دمرتوه بال enquête A4. يعني وين يروح يخدم مسكين، كي يطلع ال dossier تاعو لل secteur militaire، DRS ولا ال DOPS، السيد مشطوب، ما يخدمش. هذا ماشي مليح. هذاك l'HDT كمل 4 سنين، طاح في مرا بنت حلال، قالت له زيد اقرا شوية par correspondance هكا باش تطلع في ال grade. هيا خدا رايها، قرا شويه، جاب اخويا ال sixième، طلعت الاخر seconde، راه جاب certificat scolarité، دفعها في الكازرنا المديان. ها يا جماعه، ها يا وليدي باش نطلعوك caporal. وهي رايحه، طلع caporal و sérieux ويخدم وما كانش الحقره. مرتو زاد ولاد، قال اخويا انا نزيد contrat نولي sergent يسوك. يعني l'HDT ال maximum نتاعو يوصل l'adjudant-chef. هذا كي ما تحقروش وما تشطبوش، هذا صف ضابط. الضابط من sous-lieutenant طلع. انا sous-lieutenant، خرجتوني شطبتوني وانا sous-lieutenant حجيله، انا مانيش capitaine. والجماعة الكل اللي راهي تقولوا هكا هكا، انا كنت نقول في واحد الوقت capitaine، parce que الجماعة اللي يقولوا لي واش من grade انت، انا كي يقول لي واحد واش من grade عم بالي ماهوش عسكري، عم بالي قواد. sous-lieutenant طلع، حقرتونا حنا sous-lieutenant. normalement انا مسني contrat de 25، انت حقرني، خرجتني، دمرت لي المستقبل تاع 25. اليوم كي نجي ندوموندي حقي، راح ندوموندي لك على 5 سنين اللي خدمتهم ولا 7 سنين. Demander لك حقي على ال contrat اللي مسنيها سي محمد 25 ans. Donc لكن تسوى ن demander حقي نتسوى على contrat de 25 ans de grade commandant و l'HDT يتسوى على grade adjudant chef، لانك نتوما، pardon، على خاطر نتوما اللي دمرتوه، نتوما اللي حبستوا له مستقبله. ولهذا يا المشطوبين، باش تعرفوا مقصود اجتماع 23 جوال دحماني والكلب تاع حجيله، شوفوا واش داروا لكم يا جماعه. فرقوكم، نحاولكم 88، 91 و 2011. يومنا هذا déjà نقصوا l'effectif هذا ب la complicité تاع راس الدربوكه. الله لا تربحك، اليوم ليلة القدر، الله لا تربحك يا حجيله عبد الحكيم، والله لا تربح اصل اصلك. شفتوا 23 جوان الاجتماع هذا كيف الحكم، ومن بعد دخلوها لكم التسوية 10% والخبرة الطبية. لا خبرة طبية، لا، القانون واضح، قانون واضح في la justice. كي تعود ظالمني تخلص لي ال contrat نتاعي يا سي محمد، تعطيني الاثر الرجعي. ال contrat تاع l'HDT يوصل l'adjudant-chef، ال contrat تاع sous-lieutenant يوصل commandant وتخلصوا. بصح للاسف يا جماعه، دراهمنا عم داوهم شنقريحه. العام هذا 24 مليار دولار، واش راح يدير؟ راح يشري به الفلوكات الصغار هذوك من البرازيل. هذاك حقنا اللي راح تشري به الفلوكات يا سي محمد السنسو، هذاك حق المشطوبين اللي راكم تتهربوا منه قانونيا يا جماعه. حق المشطوب هذا هو. l'HDT يتسوى على adjudant-chef، بطاقة adjudant-chef متقاعد، كارت ضمان والاثر الرجعي، وتخلص له العوام نتاعو حتى l'adjudant-chef، parce que انت ظالمو. وقاعدين يتهربوا من هذه التسويه، التسوية الحقيقيه، يعني ce qu'on appelle la régularisation judiciaire. هذه معروف في العالم الكل يا جماعه، غير احنا في الجزائر مشطوبين اغلبيتهم دابرك ملاح، لا غالب، ماهوش فاهم حتى روحو، ماهوش فاهم الحقره اللي فيها، وماهوش فاهم التسويه، وماهوش فاهم حتى حقوقه. اليوم هذه هي تسوية المشطوبة، ويكذب عليك، راهي قانونيا. أول حاجة إعادة الاعتبار، تعطيني ورقة بالليك ظلمتني و demandيت لي السماح. بالورقة هذيك نروح la justice، demander dommages et intérêts تاع ال contrat اللي مسنية معاك. في وسط ال contrat هذاك، ما تنساوش يا les HDT، يا les caporaux، يا les caporaux-chefs، يا les sergents، يا les sergents-chefs، يا l'adjudant، راهو عندك الحق باش تعاود contrat واحد اخر. هاد le pas، هاد الخطوة باش تزيد تكمل، شكون اللي نحاها لك؟ نحاها لك الشطب. الشطب وش هو؟ حقره. شكون راح يخلصهم لك؟ راح يخلصهم لك حجيله. يا حجيله جا دفنك وانت حي. هذه هي لعبة دحماني وحجيلة، هذه هي تسوية المشطوبين. وما بين صف ضابط والضابط في رقبتنا المنتحرين وفي رقبتنا ارامل المشطوبين. شوف ربي درك كيف راهم عايشين. حنا رجاله ومانيش قاد نقدروا نروحوا نكسروا الحجر باش نجيب خبزه. ارملة مشطوب شحال دير مسكينه؟ شحال دير؟ تخدم femme de ménage، يديروا لها كيما نساء تاع الشهداء في 63، 62. هذا فات الاستعمار، بخلونا ولينا ما نعرفوش حقوقنا، ما على بالناش شكون احنا. ويجيو اليوم في المناشير، كان جيتو صالحين ما يشطبوكمش. والله والله اشرف عسكري خلقته l'ANP و l'ALN en parallèle مع الجماعة اللي داروا 54، 66، هو المشطوب. هذا هو حقك يا مشطوب. ما تدخلش في فتنة 10%، 30%، الخبرة الطبية، شحال من عام خدمت. خدمت اخويا 3 سنين، كنت قادر تكمل سي محمد، كان ما حقروكش كنت قادر تكمل. sous-off يقدر حتى يوصل sous-lieutenant، lieutenant. كان une formation spéciale. انا كاين، حاشاكم، ما نمشي نكرههم، مجاهدين هذوك تاع اللي داروا 30 سنة باش يزيدوا كفاهم، داروا لهم la formation ديك، طلعوهم sous-lieutenant، lieutenant، وراهم يضربوا درك في 30 مليون، 32 مليون في الشهريه، بهم بولادهم والاخر. هذوك هما تلقاهم في النهار، نهار ال vote في سوق اهراس، هذاك تلقاه لابس قشابيه، تحيا الجزائر. تحيا ماتكم يا كلاب. رمضان، ليلة القدر طول عليا، والله ماني قادر نزيد دقيقه. هذه هي التسوية تاعك المشطوب. ما تفلسفش بزاف، ما تتبعش البغوله هادو اللي راهم يديروا لكم في اللايفات. هاي التسويه، شطبتني تخلص لي حقوقي كامله، الدراهم، اعتراف، وثيقه، وبلا مزيتكم، sinon نحاسبوا بولادكم. شنقريحه 24 مليار normalement يخلصكم، mais non، انتم ما تعرفوش حقوقكم. او راح يشري في بوابر وفلايك من البرازيل باش يدير لي حرب مع المروك. Je suis pas con انايا. Normalement حنا المراركه خوا خوا ونخدموا شمال افريقيا على الحق الاذان، ونخدموا شمال افريقيا، بوابه افريقيا، ونخدموا بلادنا ونطلعوها نوليو produire. ما عنديش البطاطا نجيبها المروك، ما عندوش الطوماطيش نبعث له انا. ماشي كيما الدولة تاعكم، 100,000 طن بطاطا و200,000 طن بصل. دراهمكم، بحقوقكم. دراهم هادو اللي عايشين بهم السلاح من البرازيل. دير الحليب، عندنا الماء تحت الارض، جيب البقر ودير الحليب يا البغل يا الحمار. Mais non، mais non، ابقى هكاك، السنة دالتك وراح يجيب لك كلاش من البرازيل يعطيه لك باش تروح تموت لهيه، ومرتك من بعد باش تخدم باش توكل ولادك يديها femme de ménage يروبلها. يروبلوهم، والله يروبلوهم، والله نسات على الشهداء من 62، والله يروبلوهم كان خدموهم كامل. حتى تاع مقالة، انا كنت صغير 74 75 في قسنطينه، ضربت مقالة، جارنا، ما نقولش اسم، هو من سوق راس، جابوه في صندوق، انا صغير، جبت l'ambulance militaire، عيط واش هذا؟ قال لك هذا مات في مقالة. اقسم بالله العظيم مرته صبحت تخدم femme de ménage في الحرس الجمهوري، غير ولينا ما نعرفوهاش، ماكياج، السهرات، الخبطات. ومن بعد واش دارت لولدها؟ دخلته الحرس الجمهوري. À la fin شطبوه، خاطر مو قدامه ما صبرش، شطبوه. ومو زاد خرجتو من دارها وهامل، او سمعت به dernièrement وقيلا قتل ولا شوف او في الحبسة وقاعد يكرف. شفتو؟ ما تنساش حقك يا مشطوب. مشطوب، حقك هو الاعتبار، يعني يستعرف بلي غلط فيك وي demander لك السماح، بالورقة هذيك تروح تجيب حقك complet. صف ضابط، بطاقة مساعد اول، adjudant-chef و l'officier grade commandant، تخلص له 25، تخلص له الاثر الرجعي. انا خلصت صحاب الموب، المول، Mouvement des officiers libres، شوشان والجماعة راهم عايشين بالملاير. الجماعة اثر الرجعي راهي plus de 6 مليار. علاه خلصتوهم Mouvement des officiers libres؟ شوف فيه جماعه، كي تشوفوا خلصوا مول هذا ال Mouvement des officiers وخلصوا الارهابيين باش بحق المشطوبين، الاف المشطوبين. هذا 92 2011 كاين 93 الف، من 88 ليومنا هذا شحال كاين؟ كاين 500 الف. خاطركم كاين 500 الف. شفت كيفاش؟ شفتوا هذا الحكم هذا اللي قاعد يحقر فينا؟ لازم تهبط له السروال، تكون لا الرحمة لا الشفقة مع مول الكلبه، لانه خاين وحقار وقتال وسراق. ما تنساوش يا جماعه، هذه هي التسوية تاعكم. الصف ضابط من كبران حتى من HDT حتى l'adjudant-chef، يتحبس السقف نتاعو في l'adjudant-chef، parce que كان ما ظلمتوش انت كان قادر يكمل ويوصل l'adjudant-chef ويخرج تقاعد. هذا على ما قراش، par expérience، par les années، par كلش. Les officiers كيف كيف، اخي 5 سنين sous-lieutenant، 4 سنين lieutenant، 5 سنين capitaine، ومن بعد grade politique، ce qu'on appelle l'état-major، commandant. ما تنساوش يا جماعه، الاف الضباط، الاف الضباط ما بين 2011 و 2017، الاف الضباط في عمرهم 45 سنة وصلوا باش يمدوا البلاد في الكازارنات، في العسكر، ويخدموا ويديروا. عيط لهم القايد صالح، قال له يا ولدي هذاك هو 25 سنة عسكري، يعطيك الصحه، اخرج تقاعد. هذاك في عمره 82 سنه. شفتوا كيفاش؟ شفتوا حتى ال commandant، commandant اللي خرج تقاعد normal، fin de contrat، او مشطوب. انا تلاقيت مع اصحابي برومو تاعي، برومو واحد اخرين، والله يا جماعة يبكيو. قال لك شوف واش راح نديرو دوك حنا في ال civil؟ نروح ندير ال footing؟ انايا 45 سنة في عمري نروح نخدم في ال civil؟ انا ال civil مانيش قادر له. كاين une différence، كاين un complexe. يخدم في بيرو، يجي chef service خنوت يعيط عليه، هو رائد في الجيش، ما يقدرش. ولهذا خاوتي، نتمنى من المشطوبين يفيقوا. وشي هو نوصيكم يا خاوتي، يعني مانيش نبوسي فيكم الحوايج ماشي مليحه، بصح الله يرحم والديكم، وين تلقاو راس الدربوكه واقف ارجموه، ارجموه. تعرفوا جماعة ترجموه؟ عم بالك كي ترجموه دحمان يولي يدير هكا، يولي خايف، و même هما يوليو خايفين ويخلصوكم كيما المول ويخلصوكم كيما الارهاب. واش فهموا عليها يا جماعه؟ وصحة فطوركم، او عقبونا رمضان، انا ما قدرتش، اني خلاص، c'est bon. هيا ربي معاكم، يعطيكم الصحه واسمحوا لي، انا هذيك هي.